بونسوار مي شيرز élèves. دونك اليوم كيف ما وعدتكم انني نكمل لكم الجزء الثاني ديال لا نوفيل بوليسيير، وحيت كنت مازال انا معطله فيها. زعما حتى تقراو الجزء الاول وتفهموا يعني شنو هو مطلوب منكم، وهذوك الجمل يعني تخدموهم يعني على شكل فقره. وعاد كنت ننزل لكم الجزء الثاني، ولكن لقيت ان بزاف باغي الجزء الثاني باش يكمل لا نوفيل، يعني توجدها دابا، يعني توجدها على اتساع قبل الامتحان اللي باغي يحفظها واللي باغي يفهم. دونك انا اليوم غادي نعطيكم الجزء الثاني، وهذا هو الاخر ديال لا نوفيل بوليسيير. شحال فيها من ايطاب؟ فيها 5 ديال لي زيتاب. انا عطيتكم الجزء الاول بلوطو، يعني عطيتكم لا سيتوياسيون انيسيال، المرحله الاولى، جمل كيفاش تخدموها، يعني كيفاش تكتب انت البدايه. عطيتكم اليمون بيرتورباتور، المشكل يعني بزاف الجرائم اللي ممكن يكونوا وقعوا، يعني انت كتاخذ البدايه كتزيد عليها شي جريمه ممكن توقع شي حاجه. دابا في هذا الفيديو هذا غادي نعطيكم الكماله، وهذه هي اهم حاجه. دونك عليها انا كنت معطله، حيت هذا الجزء هذا مهم بزاف، هو كل شيء، هو اللي داير عليه الاحداث. ان شنو فيه لي بيريبيتي الاحداث. دونك هاد لي بيريبيتي ولا سوليسيون ولا سيتياسيون فينال، يعني لي بيريبيسي شكون اللي كيديرهم يعني لونكيتور الانسبكتور البوليس ملي كيجيو كيلقاو جريمه، كيقول لك الامتحان وقعت هذه الجريمه هذه احكي. دونك هذا الفيديو دابا هذا هو المهم، هذاك الاول كيفاش غتبدا، وهذا الفيديو هذا كيفاش غادي تكمل. غير هي واحد الحاجه عافاك كملوا معايا حتى الاخر. ما راه الا بقيتي كتهزي الجمل هكا راه ما عاد تفهم الشرح ديالهم. انا غادي نشرح معاهم كيفاش غادي تلصقهم، كيفاش غتجمعهم على شكل فقره. يعني انا الشرح مهم اكثر من انك تشوف غير الجمل بحال هكا، خصك تفهم شنو المطلوب منك شنو غدير. وبالنسبه لهاد لي بيريبيتي اللي غادي نعطيكم الاحداث ديال باش نكملوا القصه البوليسيه، هادو يعني الحاجه الزوينه اللي فيهم وغادي تفرحكم انهم كيف ما غادي نعطيو لكم ممكن يتكتبوا في اي قصه بوليسيه. كاتباهم يعني كيمشيو مع اي حاجه، ما تلقاوش مشكل في مره، كيمشيو مع اي قصه بوليسيه. شنو اللي كيتبدل على البدايه لا سياسيون انيسيال و اليمون بيرتورباتور. ولكن هادو انتم تشوفونا غنشرح لكم وعاد تفهموا هادشي اللي قلت باش بلا ما نطول بزاف. دونك اون فا كومونسي. اذا انا كتبه هنايا 3، يعني راه لا سياسيون انيسيال 1، اليمون بيرتورباتور 2 عطيتهم. دابا انا في الثالث كنكمل. دونك لي بيريبيسي ولا لي زيفينمون الاحداث، لي زيليمون نيسيسير بور ريديجي سيت ايتاب. دونك انا تركزوا معايا مزيان باش ندير هاد المرحله الثالثه، وهي الاساسيه في اي نوفيل كيف ما كانت احداث. انا لقيت جريمه ومن بعد شنو وقع، يعني غتقول لي جاو البوليس صافي شي لي بيريبيسي شنو هما الاحداث ما كيبقاوش ديالك انت ما كتبقى دير والو. صافي واش انت اللي غتهز الضحيه وانت اللي غتمشي ديها للتشريح وانت صافي ما كيبقاش الدور ديالك انت. دابا كتولي الخدمه ديال شكون؟ ديال البوليس، هما اللي كيجيو وهما اللي كيبداو يديروا هذاك الاحداث، هزوا الضحيه كيقلبوا على هذه كيديروا هذه كيسولوا الناس. دونك واحد المجموعه الاحداث شكون اللي كيديرها الانسبكتور. دونك انا هاد الفقره هذه عطيتها لكم على شكل عناوين اللي غادي نخدموا عليهم، يعني حاولوا تركزوا معايا مزيان باش تفهموا شنو المطلوب منكم. دونك هاد المراحل هادو 6 اللي كتبتهم لكم هما اللي غنحتاجهم انا نخدم عليهم في لي بيريبيتي في الاحداث. اولا صافي من درت الجريمه ودرت الاليمون بيرتورباتور اللي تبع معايا راه شاف. اول حاجه في الفقره الثالثه لا غيفي دو لا بوليس، هادو كلهم هادو عناوين غنعطيكم فيهم جمل. راكم عارفين كيفاش كنخدم الطريقه، غنعطيكم جمل كتبين بلي البوليس جاو، زيد غنكتب جمله غنوصف هذاك الانسبكتور اللي غيجي. يعني باش انا كنعمر الورقه ديالي خصني نحكي وخصني نوصف، كنوصفوا نعطيكم واحد مجموعه الجمل فيهم الوصف وانت تختار اللي عجباتك وتلاقيها مع الاولى. الثالثه لانسبكسيون دو ليو، يعني شنو كيبدا يدير. يلا دابا ندخلوا في الاحداث. كيبدا يفتش. لانسبكسيون هو التفتيش، كيبدا يفتش المكان ولا لا فيكتيم الضحيه. ممكن ندير شي جمل كيبينوا بلي راه دار هذه المرحله. يعني هذا هو الدور ديال البوليس وانا عطيه لكم بالترتيب. ماشي نقول لك انا بدا كيفتش شويه البوليس جاو، راه باين البوليس هما اول حاجه يجيو غنوصفوا بدا يفتش وغنبقى غادا في المراحل. نزيدو الرابعه لا ريشيرش دي زانديس. كيبدا يفتش هو ملي كيفتش شنو كيدير؟ كيقلب على لانديس. لي زانديس هما الدليل لي بروف، كيقلب على الادله يعني باش يعرف شكون هو هذا المجرم. يعني كنلصق انا الجمله الاولى مع الثانيه مع الثالثه الرابعه حتى كنسالي 6 كتعطيني فقره وعطيتهم لكم بالترتيب، ما عاد تفكروا ديروا والو وما تزيدوا حتى كلمه من عندكم. والافعال نعطيهم لكم في الجمل مصرفين واجدين ناضيين، يعني في الباسي سامبل. ما عليكم غير تفهموا الشرح وتحفظوا. اللي ضعيف في الفرنسي راه ما يمكنش تكسبها ما بين ليله ونهار، راه خصك كل نهار كتقرا وكتراجع شويه، ماشي تا يبقى الامتحان سيمانه وعتولي كطير فرنسي. راه ضروري خص هادشي يكون عندك لا باز. وبما ان ما عندكش لا باز من الاول خصك تمشي بهذه الطريقه هذه، كتحفظ جمل هكا واجدين باش راسك كيعمر بالمصطلحات، باش نهار الامتحان ديجا انت حافظ جمل يعني حافظهم وفاهمهم، غتحطهم في اي بلاصه ملي تفهم القصه تلقى راسك عامر ما كاين ما يتقال.
ملي كيبدا يقلب صافي غنعطيكم جمل كيفاش يعني جمل كتبين انه بدا كيقلب. عاوتاني نعطيكم الجمل عندها علاقه بالخامسه. شنو هي الخامسه؟ لي زانتيغوغاتوار دي سوسبي، يعني كيبدا يسول راه هو تا بدا يقلب على الادله في الربعه، يبدا يقلب على الادله، ماشي غيخلي الضحيه هكا ميت يعني في الارض وغيخليه وغيمشي يسول الناس. خصو ديك الساعه من حدو ميت يقلب على لقى شي اثار ديال شي حاجه، شي دليل، عاد باش كيجمعوا الضحيه كيديو، عاد هو كيبدا يدير مرحله اخرى، كيبدا يسول، ماشي غيخليه مرمي في الارض ويبدا يسول، ولا تا يجمعوه ويديو عاد يبدا يقلب. الا جمعوه من الارض وداوه راه ما يلقاش الدليل، راه الدليل خصو يلقى ديك الساعه شي حاجه طايحه في الارض باش تا يجمعوا المكان ويسيقوه ويشطبوه. يعني هادو كيمشيو هاد المراحل بالترتيب. والحاجه الزوينه هي ان في اي قصه بوليسيه راه البوليس كيجيو، واش لا كانت جريمه ديال القتيله، قتل ولا انتحر ولا الذبيحه، ما يكونش البوليس ما يجيوش، لا يقولوا هذه دابا هذا يذبحوا ما نجيش، حتى يكون هو انتحر ونجي. راه في اي جريمه كيف ما بغات تكون هاد المراحل هما اللي كاينين. البوليس راه كيجيو كيبداو يقلبوا، يعني هاد المراحل راه كاينين ما كاينش من غيرهم، يقلبوا يبدا يسول الناس. يعني هاد الجمل هما اللي كاينين في لا نوفيل بوليسيير يتحفظوا. النوفيل بوليسيير راه سهله. وملي غادي يسول يعني نعطيكم جمل كيفاش كيسول لي سوسبي يعني مشتبه به ولا لي تيموان ني الشهود. الاناليز المرحله الاخرى الاناليز دي زانديس، كيشد داك لي زانديس اللي لقى كيديهم لابوراتوار، يعني تحاليل باش يعرف شكون هو المجرم. دونك حد هنا كتسالي لي بيريبيتي كيساليو الاحداث. دونك هاد العناصر السته انا دابا نبدا نعطيكم فيهم جمل. اول حاجه قلت لكم هي لا غيفي دو لا بوليس، جمل كيفاش تكتبهم، يعني كل واحد دابا غيختار جمله من هادو كلهم كيعنيو ليا ان البوليس جاو، تختاري اللي عجباتك. اولا لانسبيكتور اريفا سور لا سين دو كريم، يعني كدير هذه وكتزيد عليها فاصله وتزيد الثانيه الثالثه حتى كتجمع 6 سطور. لونكيتور اريفا على لا ميزون، جا لا ميزون بور كومونسي لونكيت، باش يبدا لونكيت. ولا quelques instants plus tard تقدر تبدا هاد لي بيريبيسي تقدر تبداهم بانديكاتور دو طون، يعني من واحد اللحظات، يعني تقدروا ديروا مثلا شويه الوقت عاد جاو البوليس. quelques instants plus tard quelques minutes plus tard لا بوليس اريفا جا انسي كو لومبيلونس، وحتى لومبيلونس. دابا هادي اول جمله كدير لا سيرين دو لومبيلونس كي اريفا ا سو مومون لا. دي زاجون اريفير، يعني لي زاجون يعني هما البوليس اريفير سور لي ليو اي كومبري لو ميدسان ليجيست، ومعاهم حتى الطبيب الشرعي لو ميدسان ليجيست. كدير هاد الجمله شنو كتزيد عليها؟ الجمله هذه اللي عطيتها لكم لا ديسكريبسيون، ملي كيجي الانسبيكتور بغيتي كتوصفو، يعني بحال شي فيلم عنده وصف واحد. الانسبيكتور ملي كيجي كيكون مثلا لابس مونطو، وين عنده واحد الوصف معين ديال الانسبيكتور. مثلا تقول لا سميتو الانسبيكتور اريفا دير فيرغول تقول سيتي ان اوم دا بو بري 50 طون، مثلا عنده حوالي 50 عام. ولا il était brun et à moitié chauve، يعني بغاه هو سمر، مواتي شوف يعني شوف يقرا يعني نص نص، مواتي يعني نص شعره ماشي كله زعما نص. ولا il était calme observateur، يعني جا توصفو دابا تقول هو كالمي observateur، يعني كيشوف يدخل بدا كيشوف في المكان et toujours attentif، يعني وديما منتبه او موفمون دي جون، يعني اللي تحرك كيشوف فيه وراد البال كلشي. يعني هادو من الصفات ديال الانسبيكتور كتعطي شي جمله كتوصفو فيها. كوم دابيتود il s'amusait avec sa moustache، يعني كيف العاده كيلعب بالموستاج ديالو، يعني كيبقى يقيس الموستاج ديالو بيدو ولا فمو. il s'appelait تقدروا تقولوا كاع سميتو il s'appelait وتعطيو السميه ان homme aux yeux marron، يعني عنده عينين خضر et aux cheveux noirs، فتعطي لا ديسكريبسيون. والجمله الاخرى المهم هذاك الشيء كيعني لا ديسكريبسيون عنده السيجار في لي ليبر، يعني ديما شاده دي. troisième l'inspection des lieux، صافي كتقول البوليس جا كتوصفو كتبدا تعطي جمله بلا راه بدا يدير الخدمه ديالو، يعني لي زاكسيون. الانسبيكسيون كيفتش المكان ولا الضحيه، المهم بجوج. الانسبيكتور ميسيغون مي يعني لبس وضع الليغات ديالو دو سيرفيس ديال الخدمه. انسبيكتا لا فيكتيم بدا كيفتش في لا فيكتيم، يعني كتبين بلا هنايا شنو هما هاد لي بيريبيسي، هما واحد الافعال خصهم يكونوا مصرفين ليا في باسي سامبل، يعني احداث لي زاكسيون، يعني راه مي وضع الليغات وبدا كيقلب، دونك هادو راه احداث. ولا تختاروا il inspecta d'abord la chambre، بدا كيقلب لا شومبر et emmena le cadavre dans un laboratoire، ودا الكادافر يعني الجثه dans un laboratoire pour le faire autopsier، يعني باش يدير ليها لوتوبسي. اوتوبسي يعني تشريح. ممكن هنا ما تاخذوش جمله، ممكن تلاقيو جوج جمل كاع، ولا ممكن تلاقيو ثلاثه، يعني على حسب. تقدروا تقولوا لبس ليغات ديالو دو سيرفيس، تقدروا تاخذوا الاولى يعني الانسبكتور مي سيكون دو سيرفيس
تقولوا il inspecta d'abord la chambre et la victime ensuite la victime et emmena لو كادافغ ودا لو كادافغ يعني تقدروا تلاقيهم بجوج يعني قلب الشومبر وقلب الفيكتيم وعاد هز الفيكتيم لو كادافر جو حتى وداه لابوغاتوار يعني تقدروا تهزوا جوج. هاد الجمل اللي كنعطيكم راه ممكن تلاقيهم تجيكم فقراعي في هاد المرحله هذه يعني اللي بغى يكتب بزاف وبغى يطول. il se pencha sur le corps pour un examen rapide يعني باش يدير له واحد ليكزامان رابيد. l'inspecteur prit des photos خدا تصاور او ليو المكان انسي على فيكتيم والضحيه. لو ميدسان ليجيست ولا الطبيب الشرعي اكزامينا لو كادافر يعني حتى هو تقدر تدخلو انه حتى هو كي اكزاميني يعني كيقلب كيفحص لو كادافر. لا ريشيرش دي زانديس دابا هو ملي كيبدا يقلب علاش كيقلب باش يلقى هو لانسبكسيون كيبدا يراقب المكان ويفتش باش يلقى الدليل. هي هذه في المرحله يعني لا ريشيرش دي زانديس هو كيقلب باش يلقى الدليل لي زانديس ولا لي بروف. دونك هو ملي غنقولوا راه كيقلب هذه ومشى دخل الشومبر اش غتقولوا il trouva des traces de sang يعني في ديك اللحظه اللي هو كيقلب لقى لا طراس ديال الدم. هذه يعني تكتب هذه الجمله يعني كنزيدوا جمله على جمله حتى كنلقاو الرسالات. ولا il trouva un tricot bordé du sang يعني مطروز بالدم لقى شي تريكو مطروز بالدم غنقولوا هزو دار له لاناليز تحليل اتسيتيرا. l'inspecteur vit des cicatrices sur la main de la victime يعني ملي كان كي اكزاميني كان كيفحص لا فيكتيم غنقولوا il vit شاف دي سيكاتريس لقى شي لاطراس sur la main de la victime في اليد ديال الضحيه. لو بوليسيي سو ديريجا دونك انا ما غنكملوش انا كل مرحله تكتب هذه الجمله ونزيدوا على جمله اخرى غتلقى المعنى الفقره ديالك كملات. لو بوليسيي سو ديريجا فيغ لا فينيتر يعني نقولوا البوليسي مشى جيت الشارجم بغيزي مهرسه يعني كان واحد الشارجم مهرس لا فينيتر. il s'aperçut une tache de sang يعني وقشع aperçu ça apercevoir شاف واحد لا tache de sang يعني واحد البقعه ديال الدم. il fouilla un peu partout فويا يعني كيقلب شيرشي كيقلب يعني هنا وهنا وهنا اتروفا عطيتكم انا وقعت يعني نقولوا لقى شي حاجه مرميه قميجه موس المهم على حسب انت شنو باغي تكتب. انا كنعطي الجمل اللي يمشي لك مع كلشي والزياده تزيدها انت باش ما ندوخكمش. il cherchait des indices aux alentours de la demeure كيقلب على شي دليل في النواحي ديال لا demeure يعني في الدار لا ميزون في السكنه يعني برا. من بعد ملي كيبدا يقلب شنو كيدير لي زانتيروغاتوار غنقولوا راه مثلا راه لقى شي حاجه لقى ديك الحاجه ورداها للابوراتوار وما كتبت ما حاولتش نعطيكم انا بزاف يعني صافي المعنى راه مفهوم. صافي ندوزو مرحله اخرى كيديرها لي زانتيروغاتوار يعني كيبدا يسول في لي سوسبي يعني المشتبه اللي كيشكوا فيهم ولا لي تيموان. l'inspecteur décida d'aller voir le premier suspect غنقولوا ملي مثلا لقى واحد الحاجه مشى شك في شي حاجه ولا مشى يقلب. l'enquêteur prit les coordonnées des voisins يعني هو كيفتش الكادافغ من بين الخدمه ديالو عاوتاني كيسول حتى الجيران بخي لي كوردوني هذه الا كانت شي حاجه عندها علاقه في الدار ماشي طرات في البحر وتقول مشى كيسول الجيران فين هاد الجيران هادو شي حاجه عندها علاقه في الدار راه اكيد يكونوا الجيران. شي حاجه في المطعم تقول مشى يسول لي كليون على حسب انت الخدمه راه باين ما تقولش لي فوازان على حسب البلاصه كتقول مشى يسول شكون اللي كيكون داك البلاصه. لونكيتور انتروجاسيون كولوكاتير بدا كيسول في كولوكاتير يعني داك اللي كيكون ساكن في شي دار وساكن مع شي واحد صاحبو هذاك سميتو كولوكاتير ما سميتوش فوازان هو ساكن معاه في نفس الدار. l'inspecteur fit venir le témoin oculaire qui avait signalé le meurtre مشى جاب هذاك لو تيموان الشاهد اللي هو اصلا اللي ديكلارا بالمورتر يعني بهاد القتيله اللي هو انت مثلا الا كنتي انت اللي عيطتي وديكلاريتي مثلا نقولوا راه مشى عيط لي انا تقدر تقول l'inspecteur m'interrogea يعني سولك انت. il soupçonnait la servante soupçonner يعني شك في الخدامه لا servante et commença à lui poser des questions وبدا كيطرح عليها اسئله. لكن دابا هذيك لا سيرفونت الخدامه عاد تبدل على حسب المكان وعلى حسب الشخص يعني الا كان في البحر راه باينه فين كان في الغابه راه باينه تقولوا شكون سول داك لا سيرفونت كتبدل ما تشدوش تحطها في اي امتحان عتبانوا ناقلين. دونك انا حاولت انني نعطيكم واحد لي زيكزامبل ديال لي كيسيون اللي ممكن يطرحهم شي انسبكتور هادو غير كاحتياط لا بغيتو تدخلوهم كنتو بغيتو تدخلوا ديالوج. المهم شنو هما الاسئله اللي كيسول الناس. اكزامبل vous connaissez bien la victime يعني واش كتعرف مزيان لا فيكتيم هذا لا باش يسول. connaissez-vous ses proches ولا كيقول عاوتاني واش كتعرف لي بروش الاقارب ديالو. est-ce qu'il y avait des ennemis واش عنده اعداء. est-ce que vous soupçonnez quelqu'un واش كتشك في شي واحد يعني هذا الاسئله اللي كيبقى يسول جيرانو واش كيبان لكم واش عنده اعداء واش كتشكوا في شي واحد. que faisiez hier soir دونك ديما كيقول له شنو كنتي كدير البارح معاه وكيعطيو الوقت يعني هنا الوقت غتبدلوه. vous ne voyez donc pas qui aurait pu lui faire du mal
يعني ما شفتيش شكون اللي ممكن يكون قدر يدير له هاد لو مال هذاني اداء انه قتلو. دونك هادو غير من اكزامبل من بين لي كيسيون اللي كيسول الانسبكتور الا بغيتو تدخلوهم. هنا المرحله الاخرى اي في لي بيريبيتي مازال نعطيكم لا سوليسيون الحل والنهايه لا سياسيون فينال. دونك هنايا لاناليز دي زانديس دون لو لابوغاتوار. هذيك التحاليل مثلا غنقولوا خرجت من لابوغاتوار غنقولوا راه باش في الاول قلنا شنو لا ريشيرش باش كان كيقلب غنقولوا لقى شي تريكو في الدم لقى لاطراس ديال الدم بقع ديال الدم راه هزها ودار ليها لاناليز. انا ما كنكثرش في الجمل بزاف صافي حنا نجيونيش نقولوا خرجت الريزولطا. دونك هنايا لاناليز لونكيتور سو روندي يعني كنبين بلا راه النتائج خرجات باش من خلالها ندوزو لا سوليوشن الحل اللي هو نكونوا عرفنا فيه المجرم. وغنشوفوا جمل نعطيكم جمل كيفاش جمل كتبين ان صافي راه لقينا الحل ولا المجرم. لونكيتور سو روندي او لابوراتوار يعني مشى للابوراتوار اي لي ريزولطا يعني وحصل على النتائج دي زاناليز فات يعني التحاليل اللي دارت على سور لو كوطون. مثلا الا في الاول قلتي راه لقى تريكومتروز ولا قلتي لقى متروز باش بالدم ولا لقى كوطون على حسب داك الحاجه اللي لقاها عاد انت انا وعاد تقول راه خرجت له التحاليل ديال ديك الحاجه اللي كتبتيها. ماشي قلتي لقيتي تريكو مشى دار له التحاليل وخرج الريزولطا ديال الكوطون موس ما عندها حتى علاقه. خصك تبقى مثبت في الكلمات اللي اختاريتي. il avait eu les résultats sanguins du coton يعني نفس الحاجه. il a fait l'analyse دي تراس دو بان مثلا قلتي في الاول قالوا على طراس ديال الخطوات راه مشى دار لها التحاليل. لو ميدسان ليجيست افيرما كيل سوبي ان شوك او نيفو دو لا تيت. مثلا هذه من بين حاجات ان لقينا التحاليل ولو ميدسان قال له راه تعرض لواحد يعني شوك واحد الصدمه يعني تلقى واحد الضربه او نيفو دو لا تيت يعني على مستوى الراس. دونك دابا هادو هما الجمل تشدوهم تجمعوا وحده اللي اختاريتوها ولاقيهم تجيكم فقره ديال لي بيريبيتي. دابا لا سوليوشن غنشوفوا لا سوليوشن شنو اللي بناش كتكون لي شنو غنلقى فيها. اولا صافي ملي كنقول خرجت هذاك الريزولطا كنجي لا سوليسيون كنقولوا اخيرا عرفنا شكون هو المجرم هو كذا هو فلان. دونك نعطيكم جمل كتعبر على هكا. لا ديكوفيرت دو مالفيتور يعني الاكتشاف ديال المجرم يعني جمل كيبينوا بلا راه بصافي باش تجمعوا الطوي وبالتالي لا سوليوشن كتبين بلا لقينا المجرم. لا سياسيون فينال كنعطيو جمل كيفاش يعني بشحال حكموا عليه وشنو هو الدافع الجريمه. اذا ملي غندير صافي خرجت له ريزولطا غنجيب بوين نرجع للسطر ندير هاد الفقره بوحدها لتحت. على غروند سوربريز يعني المفاجاه كبيره لو غروب سانغوين ايتي سولوي دو يعني داك التحاليل اللي خرجات يعني الجروب ديال الدم ايتي سولوي دو كان ديال دو وتتعطي السميه. انا ما كتبتش لكم باش نتا على حسب البلاصه اللي فيها على حسب شكون بغيتو تتهموا على حسب القصه اللي بديتي. دو تكتب الخدامه الفوازان اي واحد بواه مو صاحبو المهم هنا كتعطي الشخص. ثانية après leur analyse au laboratoire من بعد التحاليل في اللابوراتوار لي ريزولطا النتائج اكوزير اتهمت يعني من خلال النتائج الريزولطا عرفنا شكون وعطيتكم النقاط يعني تكتبوا الشخص على حسب شكون نتوما بغيتو ديروا. après avoir vu les résultats من بعد ما شاف لي ريزولطا il découvrit اكتشف كي était le coupable شكون هو المذنب وغاديروا سيتي وتعطيو شكون هو. ولا l'inspecteur tenait l'assassin يعني شد l'assassin القاتل il l'avait retrouvé لقاه grâce au يعني بفضل les empreintes يعني البصمات de ses mains البصمات ديال يدو. ولا il avoua volontairement يعني اعترف يعني بوحدو volontairement من تلقاء نفسه. دونك هنا عندنا دابا لا ديسكريبسيون دو كوبابل ملي كنكتشفوه كنعطي واحد الجمله يعني هنا الا بغيتي تزيد تبان في لا برودكسيون ديالك يعني عميق بطريقتكم نتوما ما كتقولوش مجتهد كتقولوا عميق. هي اللي بغيتي تبانوا عميقين في الورقه غتزيد دير لا ديسكريبسيون ديال داك المجرم في واحد الجمله يعني كتزيد كتحكي لينا وكتوصف. سيتي ان فيو فاغابون مثلا تقول واحد هو يعني على حسب شنو قلتي شكون هو على حسب النتائج شكون تهمت ملي تبغي توصفها تقول هو فيو يعني واحد العجوز فاغابون متشرد. ولا الا تي اون فام مثلا قلتي كوافوره ولا كوافوره زعما الا قلتي الجاره ولا شي حاجه جارتها خدامه غتقول الا تي اون فام غروس يعني غروس يعني كبيره ضخمه ديكوافي يعني مشعكه ايفيتو نيمبورط كومون ولا لابسه يعني عشوائي. الا في مثلا كان شي واحد تقول فلان كذا راه قلتيه شكون هو وما دابا بغيتي توصفو. الا في اون سيكاتريس اوريبل يعني عنده واحد سيكاتريس في وجهه اوريبل. الا في ان غرون فرون يعني عنده واحد الجبهه كبيره ديغاجي. اون بوش هنا خليت لكم لا ديسكريبسيون زعما ديروا اي وصف المهم بغيتي توصف لا بوش لي زيو اي دي بوميت يعني هما دوك تقول تقبه ديال الزين حفره الزين
هوت عاليين يعني في الحناك ديالو. سيز يو تري سومبر، عينيه سومبر يعني مظلمين. سيتي ان نوم او شوفو غا، يعني لي شوفو غا غازي، غازي يعني محسن. اوز يو فيترو يعني كتعطيو اي ديسكريبسيون بغيتي، المهم كتعطيها واحد الجمله كتوصف وصافي. الا في دي غروس جو يعني الحناك، الا في دي غروس يعني هاد لي جو. المهم كتهزو شي ديسكريبسيون، بغيتو ما ديروهاش ما ديروهاش اللي بغيتو. دابا هادي لا سوليسيون، الحل قلنا كنلقاو فيه اكتشاف مع كتوصفو. دابا النهايه صافي باش نسالي القصه ديالي كنقول يعني بشحال حكموا عليه. كناخذ جمله من هادو. لو مالفيتور في remis à la justice. Le malfaiteur fut remis à la justice. Donc هنايا كنقولوا انه مشى للعداله، يعني le malfaiteur fut remis à la justice et condamné à plusieurs années d'emprisonnement، يعني تحكم بزاف السنين ديال الحبس ما حددناش هنا. وبيان après un mois de poursuite، يعني من بعد شهر ديال تابعوه، مثلا راه عرفوه شكون ولكن كان هرب، وتقول من بعد واحد الشهر ديال poursuite ديال تابعينه، عاد تقول يعني il fait arrêter يعني راه تشد. لو كوبابل افوا مثلا اعترف اي في كونداني 30 ans دو بريزون، انه تحكم ب 30 عام ديال الحبس. لو كوبابل مثلا هنا لو موبيل، اخر حاجه كديرها في النهايه لو موبيل هو الدافع، يعني كتقول شنو هو الدافع ديال هذه الجريمه اللي بغيتي تزيدها، ولا ربما هما يكتبوها في الامتحان يقول لك مثلا جريمه وكتب لك قول لنا شنو هو لو موبيل يعني لا كوز سبب. دونك غدير الجمله لو كوبابل في تو سولا ا كوز، ولا فوزي ديروا لامبارفي. لو كوبابل فوزي تو سولا، ولا دير هادشي كامل ا كوز دو، وكتعطي واش لارجون فلوس، لا فونجونس انتقام، لا جالوزي الغيره، لا بوفروتي الفقر، اون افير فاميليال يعني واحد شي حاجه عائليه، ريغلومون دو كونت فيه حسابات، امبيسيون اي حاجه كتكتب. دابا هذا اكزامبل، انايا نورمالمون نتوما خصكم تجمعوا هاد المعلومات كامله اللي عطيتكم. هادشي دابا انا عطيتكم اكزامبل غير باش تشوفوا الطريقه كيفاش انا راه جمعت الجمل وحطيتهم، راه تجي غير هي فكرت كيفاش انني غادي نجمعهم وعلى الناسق يعني الاولى مع الثانيه، ونقدر نكون زدت شي كلمه يعني كلمه ولا جوج مرات غير باش نربط الافكار. دونك هنا نقرا لكم ليكزامبل. لانسبكتور اريفا سور لا سين دو كريم، يعني جا لمسرح الجريمه. سيتي ان نوم d'à peu près 50 ans. Il était brun et à moitié chauve. Il inspecta le lieu، بدا كيقلب يفتش المكان. d'un regard circulaire يعني كي جا بدا كيفتش بواحد النظره دائريه، يعني كيشوف هنا وهنا وهنا. il prit des photos au lieu، خدا تصاور المكان ainsi à la victime وحتى الضحيه. puis من بعد il mit ses gants، لبس اللي قاد ديالو ديال السيرفيس. inspecta le cadavre يعني شاف لو كادافر، فتش الكادافر. l'inspecteur vit des cicatrices sur la main de la victime. لو كادافر هو لا فيكتيم، مي كنبدل المصطلحات باش ما تبقاش تعاود داك لا فيكتيم بزاف. يعني شاف واحد سيكاتريس في يديها. il prit les coordonnées des voisins، خدا من بعد لي معلومات ديال الجيران. et décida d'aller voir le premier suspect، يعني بعد داك المراحل اللي كنعطيكم مثلا مرحله 5 ولا 6 ما كنهزش شي جمله، بعد مره كنهز 2 ولا 3 يعني باش ننسقهم كثر. voir le premier suspect. Le lendemain لغدا l'inspecteur se rendait au laboratoire، مشى للابوراتوار et eut le résultat des analyses، حين حصل على النتائج ديال التحليلات. il découvrit qui était le coupable، اكتشف شكون هو المجرم grâce aux empreintes يعني بفضل البصمات. سيتي لا يعني شي بعد المره انا الجمله راه ما كنهزاش هذوك الاقتراحات اللي كنعطيكم ما كنهزاش كامله، بعد المره كنكون ما محتاجاش كامله كنهز النص فيها وكنكمل بالنص ديال الجمله اخرى، يعني كنهزها من هنا ومن هنا ومن هنا وما كنهزاش كامله باش كتجي متناسقه اكثر. Donc il était une femme، donc ملي كنعرفوها كنعطيو الوصف ديالها. il était une femme grosse avait un front dégagé et des grosses joues. la coupable avoua يعني اعترفت المذنبة. et fut condamnée à 30 ans du présent. elle faisait tout cela à cause de la jalousie، ونا دارت هادشي كامل بسبب الغيرة لا جالوزي. دونك صافي وهذه هي النهايه. كنكون خديت الاحداث لي بيريبيتي مع لا سوليوشن لا سيوسيون فينال. كيبقى انكم تربطوا البدايه الاولى عطيتكم ومع المشكل شنو هي الجريمه اللي وقعت، وهاد الاحداث هادو راه الصراحه ما كيتبدلوش، هاد الاحداث يمشيو مع اي جريمه. ودابا كيف ما وعدتوني نتوما قلتوا كمل الجزء الثاني حنا نكتبوا غنصايبوا نعطيو لك كلشي، المهم راه من 9 السميات، ولكن بزاف قالوا لي غير كملي الجزء الثاني باش نصايبوا لا نوفيل كامله ونصيفطوها لك في الكومونتير. دونك نتوما دابا صيفطوها ليا ما تجمعوا الجزء الاول مع دابا مع الثاني هذا، وما تحاولوش تنقلوا مني هذا الاكزامبل اللي درت انا،
ما نلقاش يعني بحالي هكا فوتوكوبي، ونشوف ونصحح لكم واش فهمتوا بعدا عرفتوا شنو دا كاين. وكنعاود ناكد لكم ان هاد الاحداث اللي درت راه ممكن يمشيو مع اي جريمه، يعني البوليس كيجيو في اي حاجه في اي جريمه. وحاجه اخرى، انا راه كنصايب لكم فيديو، كنتو سولتوني على الدروس، كنتو قلتوا لي نخدم لكم الدروس كاملين فيديو شامل يعني فيه اللون كاملين. انا دابا راه كنوجد غير هو واخد ليا وقت انني باش ندير الدروس كاملين، كيفاش الطريقه كيفاش ندير الدرس ونعاود نرجع القاعده ونعطيك لي زيكزامبل، يعني كياخذ وقت باش نخدم معكم داكشي يكون زوين وتكونوا نيت تفهموا. وديجا خصكم تشوفوا لي فيديو الاخرين. انا بلا ما حطيت هاد لا فيديو هذا راه خصكم تشوفوا الدروس هكا متقطعه يعني بوحدها، تشوفوا لا كونديسيون بوحدها، شوفوا كل درس بوحدو، باش ملي انا نشركهم ونجمعهم فيديو واحد تكون انت ديجا فاهم القاعده، غير كتزيد تكونفيرمي وكتزيد تفهم يعني شنو هاد الضبط اللي غيتحط في الامتحان مع التمارين.